السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم دكتور أحمد عبد الخالق. احنا دلوقتي إن شاء الله هنبتدي سلسلة جديدة من كلامي أونلاين بتتكلم على الهاي فانكشن أوتيزم أو الأسبرجر سندروم اللي هو التوحد عالي الأداء ومتلازمة أسبرجر. باختصار شديد الفرق ما بين التوحد العالي والتوحد عالي الأداء ببساطة جدا هو طفل بيقدر يتعلم، هو طفل بيقدر يتكلم لكن عنده صعوبة في التواصل مع الآخرين. صفات التوحد بتبقى فيه أقل ظهورا من التوحد العادي، وعادة بيبقى تقدم الأولاد دول بيبقى تقدم سريع وجيد، ولكن بتبقى عندهم مشاكل في التواصل وكل أنواع التواصل، سواء نظرة العين، سواء طريقة الكلام، سواء الردود، سواء ردود الأفعال اللي هم بيعملوها. لكن بشكل عام الطفل التوحد لو احنا عايزين نلخص القصة دي في كلمتين، هو طفل ناطق يستطيع الكلام ولكن لا يجيد التعامل مع الآخرين. طيب النهاردة أول حلقة في السلسلة ديت احنا عايزين نتكلم ايه اهم الاشياء اللي بتبقى ناقصة الولاد دول عشان يبقوا زي الاولاد الطبيعيين. لو نيجي نشوف الاولاد الطبيعيين وهم بيتعلموا، اكبر حاجة بتساعدهم على التعليم هو قدرة الاولاد الطبيعيين على التقليد. هو بيشوف، بيلاحظ، بياخد المعلومة يخزنها وبعدين يبتدي يقلدها، سواء بقى في الكلام، سواء في التصرفات، سواء في طريقة التعامل. ولكن جزء كبير جدا من الأولاد الطبيعيين بيعتمد على التقليد حتى يتعلم، وبالتالي من كتر التكرار يستطيع إجادة ما تعلمه عن طريق التقليد، وبالتالي يبقى تعامله زي الأطفال، مثل الأطفال الطبيعيين. لكن طفل التوحد عنده مشكلة كبيرة في الجزء دوت، إن هو ما بيقدرش يقلد، ما بيقدرش يعمل كوبي بيست، ما بيقدرش ياخد تصرفات من حد هو لوحده يروح يقلدها. هو عنده الحتة دي زي ما يكون الدايرة أو الوصلة اللي بتمشي الجزء ده مش موجودة عنده. فانت اهم حاجة انت محتاج تعملها مع الولاد دول، بالذات لو كان بتبتدي مع ولد سنه صغير اللي هو سن 4 سنين 5 سنين، محتاج ان انت تعلمه ازاي يقلد. لو نجحت لو نجحت ان انت توصل طفل التوحد ان هو يقدر يقلد كويس ويكتسب مهارة التقليد، انت بتوفر على نفسك مشوار طويل جدا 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 جدا. لان انت لما بتعلمه يقلد انت بتقدر توصله في نهاية المرحلة ان هو يقدر يتعلم لوحده من غير ما انت تديله المعلومة. مشكلتك مع طفل توحد عالي الاداء ان انت محتاج تعلمه كل حاجة في التواصل. بتبقى حاجات بيزك، حاجات بسيطة انت متخيل ان هو بيبقى عارفها، لكن حقيقة الامر هو ما بيبقاش عارفها ومحتاج ان انت تعلمها له. لما انت بتعلمه التقليد انت بتديله التول او بتديله الاداة ان هو يبتدي يتعلم لوحده. عشان كده مهارة التقليد من اهم الاشياء اللي انت محتاج تعلمها بابنك عشان تأهله ان هو يبتدي يتعلم لوحده من الوسط المحيط حواليه. والقصة عشان تبتدي تعلمه التقليد لازم تاخدها من الصفر، لازم تاخدها من البداية، من أول الحركات البسيطة، من أول تعبير الوش، من أول إن هو يبتدي يقلد إخواته في تصرفاتهم. وإن إحنا يبقى لينا قاعدة كل يوم أنت والطفل اللي هو التوحد عالي الأداء، إحنا نص ساعة بنقلد. ولو كان الطفل التوحد عالي الأداء عنده إخوات، انت كده من وجهة نظري انت معاك كنز. التوحد عالي الاداء لما يبقى عنده اخوات ده معناه ان انت بيبقى عندك مجال ان هو يتدرب وان هو يمارس التقليد، ان هو يبتدي يتعلم من اخواته بيتكلموا ايه وبيتصرفوا ازاي وبيعملوا كده ليه، وايه ردود افعالهم، وايه نبرات صوتهم، وايه تعبير وشهم. فده انت ربنا بعت لك هدية ان الطفل التوحد عالي الاداء يبقى عنده اخوات. فانت لازم يبقى فيه نص ساعة كل يوم بنبتدي نقلد. والتقليد هنا يشمل كل شيء واي شيء. نلعب مع بعض، نقعد نجيب وشوش ونقعد نقلد الوشوش دي بتعمل ازاي، وش فرحان، وش زعلان، حركات بالوش، حركات بالايد، لعبة، يقعد يجري، تعالى نقعد نراقب اخواتك وهم بيلعبوا، تعالى نقعد نقلدهم، شوف اخوك جري ازاي تعالى نجري زيه، تعالى شوف اخوك زعل ازاي تعالى نزعل زيه، تعالى شوف اخوك فرحان ازاي تعالى نفرح زيه، تعالى شوف اخوك خايف تعالى نخاف زيه، تعالى شوف اخوك بيتخانق مع اخوه التاني كمان
لو كان عنده اخوات تانيين تعالى نتخانق زيه كويس، ونبتدي نوصل له حركات الاولاد دول ونشرح له هم بيعملوا ايه، وتعالى نقعد نقلدهم وليه هم بيبتدوا يعملوا كده. انت لا تتخيل كمية المعلومات اللي انت هتساعد ابنك توحد عالي الاداء ان هي تبتدي توصل له، ان هو يبتدي يفهمها، وان هو يبتدي يتدرب عليها، وان هو بعد كده لوحده يبتدي يقلدها. يعني على سبيل المثال لو انت مثلا شاف اخوه وهو بيزعل بيعمل ايه، ان هو ازاي يعبر بوشه ان هو زعلان، ازاي على صوته وهو زعلان، ازاي راح قال لباباه هو زعلان ليه كويس، والمشكله اتحلت لما هو راح قال لباباه ان هو زعلان كويس. لما يحصل موقف بقى الولد توحد على الاداء زعلان فيه، يلا بقى تعالى نقلد اللي احنا اتعلمناه وقعدنا نقلد اخوك فيه بقالنا شهر عمالين نقلده، يلا بقى نعمله لوحدنا. فيبتدي يقلد زي ما اخوه عمل وهو زعلان، يبتدي يقلد كمان، ولما انا ابقى زعلان اقلد اخوه وابتدي اعمل زيه بالظبط. يبقى انا كده اكسبته مهاره ان هو يبتدي يعبر عن مشاعر الزعل عن طريق التقليد، ان هو فرحان، تعال نقلد اخوك، احنا بقالنا شهر عمالين نقلد اخوك لما يبقى فرحان بيعمل ايه، يلا بقى نبتدي نعتمد على نفسنا ونقلد اخوك وهو فرحان غير هو ما يبقى موجود، ويبتدي يكتسب ان هو ازاي يتصرف في الموقف ده. من ضمن المشاكل الامهات ما بتاخدش بالها منها ان هي بتتخيل ان الولد هو يتعلم لوحده. لا، الطفل التوحد عالي الاداء هو محتاج مساعدتك في اتفه الاشياء واصغر الاشياء ان انت توصلها له، ما بتوصلش لوحدها، هو محتاج مساعده ان هو تفهمه. فالتقليد وعلى كل مستوياته من اتفه شيء للحاجات المتوسطه للحاجات المعقده بيساعد جدا طفل التوحد عالي الاداء ان هو يبتدي يكتسب المهاره، وان هو يبتدي يتعلم، وان هو كل يوم بيقلد حركه، كل يوم بيقلد موقف، كل يوم في مواقف جديده بتحصل وسط اخواته ويبتدي يقلدهم. ففي الاخر بيبتدي يكتسب المهاره ويكتسب الخبره المناسبه ان هو يبتدي يقدر، بدل ما دلوقتي بيقلد بشكل مباشر يقدر يقلدهم وهم مش موجودين. بعد شويه خلاص بيبتدي يحفظ ان هو المفروض في الموقف ده يبتدي يعمل ايه، فيبتدي يعتمد على نفسه. عشان كده يا امهات اطفال التوحد عالي الاداء، التقليد هو اهم حاجة ابنك محتاج يتعلمها، يعني في كل حاجة، في تصرفاته، في كلامه، في طريقة، في اسلوبه، في التعامل، في كل شيء. يلا نقلد بابا، يلا نقلد ماما، يلا نقلد اخواتك. نروح مكان ونشوف فيه اولاد نقعد نراقبهم ونشوف هم بيعملوا ايه، وبعدين نطلب منه ان هو يلا نروح نقلدهم، وابتدي اساعده وامسك ايده وانا هبتدي التقليد وانت كمل معايا، وبعدين اسيبه ان هو يبتدي يقلد لوحده. التقليد هو احد اهم المفاتيح لتعلم مهارة التواصل مع الآخرين لأطفال الأسبرجر والتوحد عالي الأداء. تعالوا نشوف فيديو الولاد بيقلدوا بعض عشان تفهموا الفكرة اللي أنا عايز أوصلها.
Mama. Didi, Ashlyn, Didi. You want to do a handstand? Didi, Ashlyn, look at me. Just do it next to her. What are these bananas? Bobby, aduh, Beli aku mandi gitu. Itu mami, itu mami. زي ما انتوا شفتوا التقليد بيبقى لعبة، بيبقى هزار، بيبقى نلعب مع بعض. فالتقليد في كل حاجة الأطفال بيعملوها، ان انت وتعلم ابنك بص ده بيعمل ايه، يلا نقلده عشان هو قصده كذا. شفت اخوك عمل ايه، هو عمل الحركة دي، يلا نقلده، وبعد ما تقلده تقول له انا قصدي كذا من الحركة دي، احنا عايزين نوصل للكذا. ان انت بتوصل له الفكرة، احنا بنقلد الموقف ده والهدف من التصرف ده 1 2 3. نقطة ان انت تقول الاهداف بتاعتك لطفل التوحد ما ينفعش تقعد تقولها له كده، يعني يلا احنا بنعمل كده عشان خاطر نتعلم تاخد حاجتك من اخوك، لا، يعني لازم تقلده. ان هو مثلا لما اخين بيتخانقوا عشان ياخدوا، ولد عايز ياخد لعبة من التانية، ما تقولوش قلد اخوك كده وخلاص، قول له الحركات في خطوات 1 2 3. بص اخوك زعل عشان اخوه خد منه العربية وعمل بوشه حركات تدل ان هو زعلان، الخطوة رقم 2 راح عند اخوه وقال له اللعبة دي بتاعتي. رقم 3 راح مسك اللعبة بتاعته من اخوه وراح خدها منه تاني وقال له لا اللعبة دي بتاعتي ما تاخدهاش مني. شفت اخوك اتصرف ازاي في الموقف ده؟ الخطوة 1، الخطوة 2، الخطوة 3. انت بتتعامل مع طفل، يعني انا بحب دايما اقولها للام، انت بتتعامل مع طفل مهندس. هو صحيح عنده 3-4 سنين بس هو مهندس، هو ما بيتعاملش الا بالارقام، ما بيتعاملش الا مع الحقيقه الواضحه العاريه تماما. فانت لما تتعامل معاه تعامل معاه بنفس المنطلق. دايما لما تديله خطه يتصرف بيها او موقف تعلمه ازاي يتصرف بيه، ما تديلهوش في هيئه قصه، اوعى تعمل كده. لما تيجي تديهوله على هيئه خطوات، خطوه 1 هنعمل كذا، خطوه 2 هنعمل كذا، خطوه 3 هنعمل كذا وكذا، ونبتدي نتدرب على الكلام دوت. هتلاقيه في 3-4 ايام فهم انت عاوز ايه، عرف المطلوب، خلاص اتحطت في السيستم بتاعه في مخه، بقى كل مره بيتعرض لنفس الموقف بيطلع الخطه اللي انت اتعلمتها له، اللي اتعلمها عن طريق التقليد لاخواته، ويبتدي يتصرف بيها. ده كان اول فيديو في سلسله التوحد عالي الاداء الاسبرجر. ان شاء الله هنبتدي ننزل فيديوهات تباعا خاصه بالاولاد دول، وان شاء الله يكون الفيديو عجبكم. لو ليكم اي تعليقات او ليكم اي تساؤلات في انتظار تعليقاتكم. لو ليكم اي موضوع عايزين نتكلم فيه في خاص بالاولاد التوحد عالي الاداء والاسبرجر، ابعتوا لي في التعليقات.